ها هو سحلوف رجع عاوتاني شتي هو صاحبو سكرشح. اجيو معايا صحاب quatrième، حشومة تضيعو هاد النقاط في ال maths. Voilà، غنخدمو التمرين الاول اللي هو الهندسة. جبد ورقة وستيلو وتبع معايا، متخلع ما والو. يلاه جبد ورقة وستيلو، نوض كاع نوض كاع، جبد ورقة وستيلو باش نبداو exercice 3. Voilà، exercice 3. جبد ورقة وستيلو، تخلع ما والو، نهار امتحان مريح. Voilà، حيت الناس اللي متبعين معايا كنا درنا المعادلات متراجحات النظامات، قالت لكم الهندسة والإحصاء ياك، وشي حاجة خفيفة حساب الحجوم والدالة والمسألة. اليوم نضربهم إن شاء الله في هذا الامتحان هذا. إذا نبداو بأول تمرين اللي هو exercice 3 اللي فيه الهندسة. كلشي عزيز عليه الهندسة ياك. Voilà، اليوم نخدموها، متخلع ما والو. جبدتي ورقة وستيلو، تقاديتي معايا، يلاه اجي تبع معايا، تبع معايا نوريك كي غنديرو لها. أول سؤال عندك الشريف هو، المهم راه ضاربني البرد الشباب، déterminer les coordonnées de AB. واحد ال plan orthonormé، on considère A B C، عطاوك ثلاثة النقاط. مرحبا، قالك جبد لي AB. ما تخلع ما والو، انت اش غدير في دماغك؟ شوف معايا دي زوينة البشير اللي عزيز عليكم، يلاه تبع معاه شنو قلنا. Voilà، في دماغك اشنو غدير في دماغك فاش كيقول لك اسيدي حسب لي AB ولا AC ولا اي متجهة؟ سهلة، كنحط النقطة الأولى مثلا AB، AB، كنحط النقطة الأخرى اللي كتسالي. Voilà، كنحط النقطة الأخرى هي الأولى B، شحال عندك؟ 1 0، هادشي ساهل. موراها A، A هي 0 2 اللي صايبوها، وكدير الابتدائي. عقلتي على هادي؟ ابتدائي ناقص ديالك وديرها لي دابا. 1 -0 1 0 -2 هي شحال؟ -2. ساليتي، خلي هادي في دماغك. انت الشريف ما كيقولش لك هكا في الجواب. شوف معايا الجواب كيفاش كنبدا. اول سؤال déterminer، voilà، قال لك جبد لي AB. اذا نحط لي AB تساوي، انا نخلعك شويه وكنديرو تساوي شي. Voilà، رد معايا البال، كنديرو قوس، فيما تبان لك هادي دير قوس. اذا هذا x وهذا y، هذا x وهذا y. اذا هذه نترجموها العلاقه، اذا غتولي هي xB، ديما كنبداو قلنا بالاخر، xB ناقص xA فاصلة YB ناقص YA. وحط لي هاد النقاط هادو، AB هي 1 -2. ضروري هادي باش يحسب لك النقطة العلاقة، ولكن انت في دماغك دير هادي. متفقين؟ Voilà، هادي غير علاقة. تبارك الله عليك، ها انت ساليتي السؤال الاول، باقي ما ساليتيش. ردوا البال، وليو تقراو السؤال كامل. Et la distance AB، شنو هو الفرق ما بين vecteur AB و distance AB؟ انا نكتب لك دابا، هادي ماشي هادي، الله يرضي عليك اولدي رد البال. هادي كتسمى مسافة اللي هي distance، وهادي كتسمى vecteur اللي هي متجهة. رد البال كي غندير نجبد السادة distance، ساهلة غير من هنا. كيفاش؟ ديما ال distance خصك دير في دماغك شاية، في دماغك متبع معايا، خصك دير انه شنو غدير، انه ال distance فيما نسمع ياك كتسمع ال distance، كنعرف انني غندير الجذر الاول au carré ناقص الثاني au carré. الساد فين هو هاد الاول au carré والثاني au carré؟ ها هما، ها الاول علاش تعول الجذر 1 au carré زائد -2 au carré، هي شحال؟ ما عرفتيش تحسبها والله لا نجحتي. هي 1 زائد 2 -2 au carré هي 4، هي جذر 5. ادير calcul انت وتهنى، دير calcul زيد وتزيد شك بحال عيشي. قرا montrer l'équation réduite de la droite AC est. Y égale 1 sur 2 x. ويلي ويلي، المهم تخلعتي، تخلع ما والو. قال لك اسيدي l'équation réduite. اش هاد العجب هذا؟ ناخدو شي لون مغاير، voilà، ناخدو زرق، نشوف واحد زرق رقيق. وتا قالوا لي البشير هنا، ما تخلع ما والو. قال لك équation شو غليظ، المهم équation réduite. اذا تايا نعطيك في دماغك شنو خاصك دير في دماغك. AC réduite ديال AC. اذا فيما نسمع في دماغك، ياك في دماغك مع تسمع اش كنسمع équation réduite، يعني شناهي؟ هي مختصرة. شنو هو العجب هذا؟ قال لك جبد لي معادلة مختصرة. اذا في دماغي كندير جوج الحوايج. الحاجة الاولى شناهي؟ هي المعادلة هذه خصها تكون محفوظة، متفقوش عليها، اللي هي ان اي معادلة ديال المستقيم تكتب على ax زائد b. وزيد كيبقى لك المهمة ديالك، مهمتك شناهي؟ الحاجة الثانية مهمتك اشناهي البشير؟ هي تجبد a. a باش تجبدها علاقة كنمشي للاخر هو c، كندير y y x x، الاخر شنو هو؟ c. مزيانة، ناقص اللي ورا a، حط انا حط انا بخير. هاد b هادي باش كتجبدها؟ بالتعويض. خلي هادشي في دماغك واجي نصايبو كاملين. مزيانة مزيانة. اذا من قال لي هو جبد لي ديال AC واكد عليا انها خاصني نلقاها هي y كتساوي 1 على 2 زائد x زائد 2، اذا خصني نلقاها. تبع معايا كيفاش. اذا كنمشي لدماغي. دماغي اش قال لي؟ قال لي فين ما نسمع équation réduite كنحط ليه هادي، ها هي ax زائد b. دماغي قال لي المهمة ديالي نجبد a ونجبد b. a باش نجبدها قلتي لينا الساد avec a شناهي؟ قلتي لنا الساد. كنمشيو للنقطة الاخرى، ها هي y c، ياك؟ انا نعاودها معاكم كاع. x x، هنا كنديرو c، هنا a a، ناقص ناقص. فين هو العجب الساد؟ y و y، منين نجيبو هاد العجب هذا؟ اعطيك هو سيدي في التمرين، اعطيك a و c. هادي شناهي؟ ويلي ويلي الباشي، هادي x c وهادي y c. تكون معارف اي نقطة تكون فيها x و y. هادي x a وهادي y a. وعوض عوض لي الباشي. y c شحال؟ 4. y a 2. x c شحال؟ 4. 0 هي شحال تعطيك؟ و 2 على 4، إلا اختزلتي هي 1 على 2. لقيتي a ولا ما لقيتيهاش؟ ها هاد المهمة الأولى سالاش. اش بقالك؟ المهمة الثانية. المهم كي كنجبد الساد قلتي لنا بالتعويض. كيفاش التعويض؟ سهلة التعويض، نزيد لك هنايا وعوض إحدى النقطتين، عقل عليها. يعني انت ما تحفظ ما والو، خلي هادشي في دماغك باش مما دارو معاك دور معاهم مزيان. اذا احدى النقطتين، حنا عندنا جوج نقاط A و C، خذ اللي بغيتي اسيدي. ناخدو مثلا A، A تنتمي الى AC، كتكتب ليه بحال هكا تكافئ. اذا هاد A هادي غتولي هي ديال AC. فين هي AC؟ هي هادي، ياك؟ اذا ax زائد b. اذا هاد A الا كانت كتنتمي ل AC كيولي عندها الحق x ديالها و y ديالها يتعوضو. وهادي عندك ولا ما عندكش؟ ها ما عندك، عوضهم. شحال y a؟ 2. وشحال x a؟ 0 زائد. الا بغيتي تعوض هاد a راه لقيتها هي 1 على 2، تا هي عوضها، عوض هاد x. مزيانة مزيانة. اذا اش عطينا؟ 0 2 زائد b. اذا b شحال كتساوي؟ كتساوي 2. متقولش لي زربش عليك. Donc l'équation ديالك في الاخر شناهي؟ y كتساوي ax زائد b. a شحال لقيناها؟ الله يرضي عليك. و b شحال لقيناها؟ الله يرضي عليك. هي هادي اللي بغاوها، هي هادي اللي بغاوها. ساهلة. ارى ليا ورقة جديده، زيد كمل معايا البشير، خلي هادشي في دماغك. شتي علاش قلت لك حشومه؟ علاش حشومه تضيع هاد النقط؟ ساهلين، اي واحد يجاوب عليهم. كمل ليا، قرا، زيد قرا، تسناني انا نقرا لك. زيد البشير، هادي ما عطاوهاش لك هكاك. ثالثا قرا D passant par A، D كيدوز لك من A est perpendiculaire à AC، ومتعامد مع AC. يعني قال لك السيدي D متعامد ليا على AC وكيدوز ليا من A. مزيان. جا السؤال الاول اللي هو A، قال لك montrer que، فيما يعطيكم شي معلومة بحال هادي ردوا لها البال، montrer que l'équation réduite. شتيها ولا ما شتيهاش؟ هادي غتعاود، يعني خلي لي هادشي في دماغ. تعاوداش ولا ما تعاوداش؟ انا حاول تصايب راسك. سبقنا البشير، ضاربني البرد البشير، ولكن قلنا ضروري نسجلو فيديو. حاول تبارطاجي مع صحابك باش تستافد كلشي. voilà، اذا قال لك بين لي هادي هي المعادلة المستقيم ديالاش؟ ديال D. voilà، اذا نفس السؤال ولكن ماشي نفس الحاجة اللي خصني ندير في دماغي. علاش؟ حيت هنا ما عنديش انه D كيدوز من جوج نقاط وغندير العلاقه. شتي كيفاش خاصك تفكر؟ وما عنديش، ويمكن لي عندي نقطة B، يمكن لي نجبد، عندي نقطة كدوز من D اللي هي A، ولكن هاد A هادي ما عندي كيفاش نجبدها. اذا تبع معايا شنو خصك دير في دماغك، يعني هنايا حسب السؤال. اذا في دماغك الا كان عاطيك التوازي ولا التعامد خاصك تعرف تخرج منه شي حاجه. voilà، جوج مستقيمين متعامدين، ها هو عطالي D. يلا شكون يقول لي AC؟ كنا درناه في فيديو اللي. اذا الا كانوا جوج مستقيمين متعامدين، يعني المعامل الموجه ديال هذا في المعامل الموجه ديال هذا شحال خصو يساوي؟ ناقص واحد. فاش تنفعنا هادي السيت؟ غتنفعك فاش تجبد هادي ديال D، حيت هادي هي المعامل الموجه هو اللي مضروب في x. هاد المعامل الموجه هو اللي كيكون مضروب في x. اي معادلة كما بغات تكون، سير لاي معادلة تلقى ضروري المعامل الموجه، لما لقيتيش راه faux، zéro. بقات لك B. B باش تجبدها؟ B بحال هادي دائما. شا B نجبدوها باش؟ بالتعويض. اوكي، الله يرضي عليك. وديما الاسطورة ديالك شناهي؟ فيما نسمع مستقيم خصك هادي تحفظها: y كتساوي ax زائد b. المهم ديالك تجبد a و b. انا عطيتك a كيفاش تجبدها و b كيفاش تجبدها، يلا حاول تصايب الراس. اذا قال لي مستقيم D، كنقول لي on a y كتساوي ax زائد b. المهمة ديالي نمشي نجبد a ونجبد b. voilà، a باش نجبدوها قلنا عندنا مستقيمين متعامدين. voilà، on a D عمودي على من؟ على AC، تكافئ انه a1 fois a2 كتساوي ناقص واحد. ساد a2 فين هي ديال AC؟ هي اللي مضروب في x. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. اذا بقات a1 بوحدها، معادلة من الدرجة الاولى، كلشي يعرف يصايبها. a1 تساوي، الا كان هذا مقسوم يمشي ليه يولي مضروب، يولي في deux، ولا كان هذا مضروب يمشي ليه يولي قسمه. المهم راه كلشي كيعرف يصايبها. لقيتي a2، a1 كيساوي ناقص جوج. voilà، اذا هذا لقيتي. بقالك b. b باش كنا كنجبدوه؟ بالتعويض. voilà، اذا باش نجبد b غنمشي نعوض اش؟ شي نقطه، عوض النقطة اللي بغيتي. voilà، هنايا عندك، ما عندكش اللي بغيتي. voilà، اشنو عندنا؟ لدينا D مار من A. voilà، يعني D راه passant par A، يا D passant A، يعني هادي يمكن ان اعوضها حتى دايرة في الدماغ، قال عليها. voilà، فيما يعطيك شي نقطة passant عرف راه يمكنلك تعوضها. voilà، اذا A تنتمي لمن؟ كتنتمي ليا D، تكافئ انني قلنا D هي هادي اللي ولات عندي ناقص جوج x زائد b. اذا هادو كنعوضهم باش؟ ب A، بحال الاخر. فينا هما؟ هما كتعاود هنايا 0 ناقص 2 في 0 زائد b. Donc b شحال تكون عندنا؟ هي 2. Voilà، donc في الاخير شحال نلقاو؟ هي ناقص 2 x زائد 2. هادشي اللي بغاو. Voilà، هادشي اللي بغاو. انت غادا معايا مزيان. Voilà، الله يرضي عليك. نمشيو السؤال الاخر. قرا اش قال لك، بحال هي شي الباشي. قال لك vérifier que b appartient de D. اش قلت لكم انا في الدماغ؟ Voilà، في الدماغ اش قلت لك في دماغي؟ انه اي نقطة قال لي appartient، يعني تنتمي، خاصني نعوضها نلقاها محققة. هادي قال عليها في دماغك، ما تحفظش. Voilà، فهمها انه هاد b هادي اللي قال لي appartient، يعني فاش قال لي في السؤال بلي ان b تنتمي الى D، شنو خاصني نمشي ندير لي انا؟ نمشي ندير لي هاديك تكافئ انه الا حطيت المعادلة ديال D بحال هكا، ياك، اللي هي لقينا ناقص 2 x زائد 2، وعوضت هنايا b وهنايا b، حيت كتعوضها x و y. رد معايا البال، هادشي راه ساهل. وهادي عندك ها هي x وها هي y. اذا x شحال؟ هي 0، y هي 0 و x هي 1. شحال هادشي؟ 0 ناقص 2 زائد 2، 0 تساوي 0، محققة. Donc b appartient D. Voilà، مزيانة مزيانة، تبارك الله عليك. زيد كمل معاه، راه ساهل هادشي. زيد كمل معاه، ها انت غادي في الهندسة. Voilà، هادشي اللي كنقولك في الدماغ راجعو مزيان. حاولوا تراجعوا الشباب. Voilà، حاولوا تراجعوا هادشي اللي في دماغكم، حاولوا تضبطوه مزيان باش واخا يدور لكم شي سؤال تعرفوا كيفاش. الهندسة راه كيتبدل. Voilà، راه التعامد، التوازي، هادشي راه ساهل. كيفاش تجبد a، كيفاش تجبد b. شوف معايا السؤال الاخر c، تاهي ندير لك في دماغك، تاهي نديرها لك اسيدي. ازيد تبع معايا. قال لك montrer que le triangle ABC est rectangle. قال لك اسيدي بين هاد ABC est rectangle. اشنا هي rectangle؟ الله يرضي عليك، هي هادي. بين لي ABC، بين ان ABC قائم الزاوية. كيفاش قائم الزاوية؟ هي فيها قاعدة؟ لا، هادي ما فيهاش قاعدة، فيها شوية ديال الفهامة. تبع معايا، يعني هادي فيها بيني وبينك. اشنو بيني وبينك؟ الخير والاحسان. دارني فم الدراري، اسمحوا لي لا كنت لاتم في الهضرة. المهم، اشنو بيني وبينك؟ هادي ما عطاوهاش لك عبثا، وانت اصلا في التمرين خص تكون خدمتي عليها. قال لك السيدي هاد المستقيم هذا D passant par A، ها هي نقطة A، درنا مستقيم تبين معايا، ولقينا انه وقالوا لنا انه هاد هذا perpendiculaire على AC، ياك؟ كنا بينا عليها. باقا متبين معايا هادي، ياك؟ كيفاش غدير انه D عمودي على AC؟ مستقيم AC غيدوز من A و C، ياك؟ اذا لا كان هذا عمودي على هذا، كديروا هاد اللعيبه. اذا هاد D هذا لقينا عاوتاني مناش كيدوز، كنتامي ليه B. هاهي كنا لقينا انه B كتنتمي، حط B هنايا في D. ايوا هاد المثلث هذا ماشي قائم الزاوية؟ قائم الزاوية. شتي كيفاش بيني وبينك؟ يعني انت نهار الامتحان هاداك الشيء اللي غادي بين les étapes ديال التمرين حاول ترسمو باش يبان لك ال plan. دابا هادشي كيفاش غنبين عليه؟ غتبين عليه كما قلنا. انا معاك بشويه. اول حاجه كانت عندنا شناهي؟ هي D passant par A. يعني ما تكتبش لي هادي كامله، ياك؟ دير لي بحال هكا بان شويه ناض. A تنتمي الى D، اي هي هادي، ياك؟ ها هو المستقيم D، ها هو A كتنتمي et AC، et A تنتمي الى AC. هادي رد مع البال، تكون عارف انه اي مستقيم. حيت هو يقول لك علاش، باش تعرف تقدر تجيك هنايا A، ها هو AC يكون تعامد هنا، يعني خصك تبين لي انها راك تنتمي لي. هادي باينين ياك. زيد اش بقات لك؟ B، خاصك تذكر النقطة B. كيفاش نذكروها؟ Avec B تنتمي الى D، ها perpendiculaire et on a هاد المستقيم عمودي على هذا، et on a D عمودي على AC. انت وليت كتجاوب راسك. زيد، ما تخلع ما والو. اش بقات لك؟ اش بقالك؟ بقى لك والو، تجمع هاد النقيطة، هادشي عطاوك مثلث قائم الزاوية. Donc ABC triangle rectangle en A، في A، هو مثلث قائم الزاوية في A. شا ولا ما شاش؟ تبارك الله عليك. زيد، بقالك سؤال واحد، calculer l'aire. شنو هي l'aire؟ ما تخلع ما والو. والباشي قاعدة هي زوينة، l'aire de ABC، هاد المثلث هذا قاعدة اش كتقول لك؟ نعطيك هادي قاعدة، عقل معايا. كتقول لك S surface اللي هي l'aire ديال ABC، اللي هي كدير AB vectoriel AC، AB مرة كتاخد B مرة C، ولكن متجهة على deux. مزيانة مزيانة. اذا هاد القاعدة هادي خصني نعوضها، voilà، اعوض، حشومة ما تعوضش. AB déjà درتيها، فرح، يعني هنايا خصك تفرح. AB ها هي، شتا AB متجهة، voilà. اذا AB، AB شحال كان خرجت لينا؟ Voilà، اذا AB واجدة ولكن AC ما واجداش، voilà. اذا خصني نوجد هادشي. اذا لقينا AB شحال هي؟ لقيناها، كنا لقيناها 1 ناقص 2، 1 ناقص 2. نمشيو نحسبو AC. AC ساهلة في الدماغ. اش قلنا؟ كنبداو ديما النقطة الاخرى، هي هادي 4 4، وكنديرو وراها A، هادشي ساهل، 0 2، وكنديرو ناقص ديال ابتدائي، 4 ناقص 0 0، 4 ناقص 2. هاني وجدت لي AC وانا وجدت لي AB، ساهل. كنديرو لهاد العجب هذا، هاد العجب كيتسمى produit vectoriel. اجي تشوف معايا العجب، voilà، شي سحلوف. اذا العجب ديالك خاصك تحسبو، AB vectoriel AC اش كيساوي؟ نحسبو عادي باش نديرو ليه هاد العجب هذا. شا هو؟ تا هو عندو فيلم ديالو. تبع معايا، متخلع ما تا ماك تخلعتي هو الباشي، ساهلة. اش كدير في هاد العجب؟ شوف معايا، AB هي الاولى، ها هي AB كتحطها واقفة، 1 ناقص 2. AC هي الثانية، كتحطها واقفة، 0 2. يا ربي السلامة، مشيت انا مع صحاب الباك. قاعدة، لا، انت القاعدة ديالك ساهلة جاية بحال هادي، غير هاديك تكون في ملي كتكون عندنا i و j و k. اذا surface ABC اللي هي كتكون 1/2 AB fois AC distance، voilà، بحال غير هما كيخدمو i j k، voilà. يلا تبع معايا. اذا 1/2 غتبقى، AB déjà حسبناها اللي هي 5، غتبقى لك AC. AC باش نحسبوها كنا كنديرو الجذر ديال هادي، حيت عندنا المسافة هي 0 au carré زائد 2 au carré، هي شحال عطينا؟ جذر 4 اللي هي 2، voilà، fois 2. تمشي هادي مع هادي، تبقى 5، كدير الوحدة centimètre au carré، voilà voilà. اذا نفرح، انت ساليتي الهندسة. ندوزو تمرين اخر، voilà، اللي نديرو فيه الاحصاء، voilà. فين هو التمرين ديال الاحصاء؟ هو هذا، يلا تبع معايا، voilà، ديال الاحصاء. نحاولو دغيا نزربو عليه، voilà. الاحصاء يعني ضروري نزربو عليه باش ما يجيش فيديو طويل، voilà. اللي هو التمرين الثاني. كنتم غادي كنقرا tableau représente 100 des familles، عطاوك واحد famille، واحد 100 ديال العائلات، les enfants ديالهم. Cas rectangle هو هذا، l'effectif هو هذا، l'effectif cumulé هو هذا. مزيان. جا قال لك السؤال الاول: recopier, compléter le tableau suivant. Voilà، باش تكمل لي الطابلو هذا، يعني خصك تكمل لي l'effectif cumulé. Voilà، اذا شناهي هاد l'effectif cumulé؟ اذا شنو خصك دير في دماغك؟ Voilà، في دماغك شنو خاصك دير؟ خاصك دير انه l'effectif cumulé راه هو الحصيص المتراكم. شنو هو هاد الحصيص المتراكم؟ الحصيص المتراكم ساهل، تبع معايا كيفاش. كان عندك هنا 15، ناخدو مثلا الأعداد 10، 5، 25، 30، يعني ساهل هذا، كلشي خاصو يجاوب عليه. 115. Voilà، إذا كنمشي نجمع هكا ديما بحال هكا، 15 زائد 15 ونحطها هنايا، ساهلة، اللي هي 30. 30 زائد 10 اللي هي 40. 40 زائد 5، 45. 45 زائد 25 اللي هي 70. Voilà، 70 زيد على 30 هي 100. هادي خصها تخرج لك. إذا الجدول صحيح. السؤال الثاني، السؤال الأول مشى. السؤال الثاني قال لك: quel est le mode de cette série statistique؟ Voilà، يعني درس ديال statistique، كاينه واحد الحاجه سميتها ال mode. شنو هو هاد ال mode هذا؟ ال mode هو المنوال، يعني نتايا في دماغك هادي عرفتي كيفاش، ياك؟ كتبقى تخدم بحال هكا وتجمعهم. هادي في دماغك اللي هو المنوال. Voilà، شنو هو هاد المنوال؟ المنوال اسيدي كيقول لك كنمشي نشوف اكبر قيمة في voilà، اكبر قيمة في effectif. Voilà، كتمشي تشوف اكبر قيمة في effectif فين هي؟ هو هذا l'effectif، ياك؟ اشنو هي اكبر قيمة؟ هي 30. كتحط الفوقاني هو المنوال. Voilà، اذا الفوقاني اللي فوق من هذيك القيمة هو المنوال، عقل عليها. Voilà، اذا غنقول ليه le mode est le caractère de plus grande effectif. يعني ال mode هو هاد ال caractère هذا ديال اكبر effectif. هادشي اللي قلت ليه، كتقول لي ال mode كيساوي 5. جيتي قلتي لي ال mode كتساوي 5، مزيانة direct، انت فاهمها في دماغك، ولكن من احسن تكتبوا لي هادي ساهلة. هاد ال caractère هو اللي عنده اكبر قيمة، ساهلة باش يعطيك النقطة كاملة. كمل معايا، بقالك سؤال واحد وتمشي الباشي. ثالثا قالك la moyenne. Voilà، شنو هو la moyenne؟ Voilà، شنو هي la moyenne بعدا؟ خليها في دماغك شاية ملي تسمع la moyenne. Voilà، la moyenne هو اللي هي المعدل الحسابي، كنرمزو ليه m. اش كيساوي هاد m؟ كيساوي l'effectif total هنايا على fois الخانات، fois 15 في 0 زائد، كتبقى دير هادي في هادي زائد هادي في هادي زائد هادي في هادي، المهم وتكمل. حنا نحطوها قاعدة، خلي هادي في دماغك واجي معايا للتمرين. اذا غنديرو m كتساوي، قلنا effectif total. شنو effectif total؟ ملي كنجيبو اخر خانة في الجدول، effectif cumulé. Voilà، اخر خانة كاينة في الجدول اللي هي 100. Voilà، وهنا كتبقى دير هادي في هادي، هادي في هادي زائد، voilà، 0 في 15 زائد 1 في 15 زائد 2 في 10 زائد 3 في 5 زائد 4 في 25 زائد 5 في 30. تحسب هاد العجب هذا. Voilà، هادي مشات ل zéro. تعطيك 15 زائد 20 زائد 15 زائد 100 زائد 150، voilà، على 100. إلا حسبتي هادشي في calcul عطيك 3. Voilà، إذا la moyenne ديالك هو 3. نكونو الشباب فهمتو هادشي هذا. Voilà، في الإحصاء وفي الهندسة. إذا حيدنا على الإحصاء والهندسة، بقات لكم مسألة وحساب الهجوم والدالة الخطية والدالة التآلفية. Voilà، هادشي كامل مع سحلوف وسكرتح. Voilà، إلا حاولت تبارطاجيو الشباب، راه ضاربني البرد وقلنا ضروري نسجلو لكم فيديو. Voilà، تبارك الله عليكم.